أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي من طريق أبي الحسن الهاشمي وعن أبي محمد عبيد بن صباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن يا عبادي لا خوف عليكم اليوم يا الذين آمنوا بآياتنا وكانوا ادخلوا يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب
كلا
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم. فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. صدق الله العظيم. قرأ بها الشافعي على النفس، وقرأ على ابن مذاكر الفرس، وقرأ على أبي داود وسليمان بن النجاح، وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن الطاهر بن غلبون، وقرأ على أبي الحسن الهاشمي، وقرأ على أشمالي، وقرأ على أبي محمد عبيد بن صباح، وقرأ على حفص، وقرأ على عاصم الكوفي رحمه الله تعالى.